شيء يفرح من المنتخب المغربي، يعني بالحق يعني البارح ممكن حزانا على منتخبنا، اليوم فرحانين على اشقائنا. المقابلة اللي قاموا بها ترفع الراس. كما المرة اللي فاتت الفريق السعودي، يعني اللي يخصنا نحن يلزمنا نتعظوا ويلزمنا ناخذوا العبر ونحاولوا نخدموا ونصلحوا امورنا ونمشيوا على تجارب الناس الناجحة ونقيموا كما قال قيس البارح، يعني نشخصوا الحالة بالحق على بطريقة جدية الرياضة نتاعنا في تونس وبالاخص كره القدم، يعني بطريقة يعني صادقة وبطريقة صحيحه. وكي نبدو غالطين ما فماش مش الناس الكل تغلط. شفنا العالم الكل يعتبر ياخذ دروس، فرق كبيرة في العالم يعني تدرس كرة القدم فيها، وما هم إلا غلطوا وشخصوا تشخيص صحيح وبعد وصلوا لأبعد النتائج وهزوا كؤوس عالم. يعني نحن جانا الوقت إن شاء الله بعد المونديال هذا يلزمنا باش تفريك الرمانة تفريك الرمانة وتفريك كل شيء ونمشوا يعني في النهج الصحيح وكاهم إن شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.